ديك السيارة ديال الهيدروجين هذيك ما تركب عليها لا انت لا انا لا هاد la génération اللي كيتفرجوا فينا. علاش؟ علاش؟ 16 مليون، 19 مليون، هذه هضره خاويه. انا اللي كيهمني هو هذا، كيفاش واحد من مليون بالريع، هذا ريع، ما كاينش شي حاجة اخرى من غير الريع، وصل انه غادي يتحكم من دابا 3 سنين في 50 مليار. بقى في الحكومة دابا ك chimiste، واحد كيدير ال chimie ماشي حقوق الانسان. هذيك السيارة ديال الهيدروجين، باش الهيدروجين يولي يصلح لينا كوقود للسياره، خصنا نستعملوا l'hydrogène liquide ماشي l'hydrogène gazeux. L'hydrogène liquide باش يتستعمل خصنا نخزنوه. التخزين ديال l'hydrogène liquide، خصنا ال réservoir اللي غنديروه فيه تكون درجه الحرارة فيه ناقص 256 درجه، اللي ما عندناش وما غتكونش عندنا في المستقبل القريب. تطرح هذا المشروع، غادي يتطرح والمجلس الحكومي وجالس، واش بن سعيد يقول لهم لا، ما تعطيهمش الفلوس؟ يعني 2026 غيكون عندهم 50 مليار في l'investissement كامل. بدا بمليون ولا عنده استثمار ديال 50 مليار. سي بن سعيد. آه طبعا، راه هو اللي دخل بالنص تماك. شي يقول لي مراتي ولادي زعما. الخبر ديال السيارتين، لان كاين جوج، نفرقوا بيناتهم. كاينه ديك السيارة ديال الهيدروجين، هذيك ما تركب عليها لا انت لا انا لا هاد la génération اللي كيتفرجوا فينا. علاش؟ علاش؟ لانه مزيان نقولوا كاينه طوموبيلات الهيدروجين، ولكن انا كنهضر معاك دابا ك chimiste، واحد كيدير ال chimie ماشي حقوق الانسان. هذيك السيارة ديال الهيدروجين، باش الهيدروجين يولي يصلح لينا كوقود للسياره، خصنا نستعملوا l'hydrogène liquide ماشي l'hydrogène gazeux. L'hydrogène liquide باش يتستعمل خصنا نخزنوه. التخزين ديال l'hydrogène liquide، خصنا ال réservoir اللي غنديروه فيه تكون درجه الحرارة فيه ناقص 256 درجه، اللي ما عندناش وما غتكونش عندنا في المستقبل القريب. يعني هاد الخزانات، حنا فاش جبنا les vaccins ناقص 20 ما لقيناهاش، فما بالك بناقص 256 درجه؟ كاين الحل الاخر اللي بدا كيتستعمل في بعض الدول، هي l'utilisation ديال l'ammoniac، ال NH3. L'ammoniac حتى هو كيستعمل الهيدروجين، كيتطلب درجه تخزين اقل، ناقص 50 درجه. ولكن هاد ناقص 50، ناقص 250، ناقص 256 بالضبط، ما غاديش نحققوها. اذا هادشي ديال الهيدروجين خليه في التقار تجي وقته. بقات السيارة الاخرى ديال نيو موتورز. Oui، مزيان، طوموبيل مزيان، ولكن ما يهمني كحقوقي ماشي الطوموبيل ولا شكون ولا الثمن البيع. كيهمني منين جات هاد الشركه، كيفاش جات، وشنو علاقتها بالريع، واش vraiment عندنا قطاع خاص قابل يستثمر في قطاع ديال السيارات ويجيب الفلوس ويطور الانتاج، او لا كاين ريع اللي ما باينش. وغادي نرجعوا شوية للتاريخ. هاد نيو موتورز فيها جوج ديال الشركاء، فيها الخياط اللي عنده كاب انفيست. اللي كان وزير سابق. لا لا لا، هذا الخياط اخر، محامي في فرنسا وجا دخل، عنده شركة كاب انفيست. والشركة الثانية هي ايلي انفيست، اللي كان ديال المهدي بن سعيد، ودابا مديرها في سميت مراته وولادو. ماشي هذا هو المشكل. في la création، فاش تصوبات الشركة ديال بالخياط، راس مالها شحال؟ 100000 درهم. تبع معايا، 10 المليون. بالخياط. بالخياط بدا ب 10 المليون الشركة ديالو. الكارثة الكبيرة هي الشركة الي انفيس ديال بن سعيد، بشحال بدات؟ بدات بمليون راس مالها. 10000 درهم. 10000 درهم محامي. اذا من 10000 درهم هذا عنده 100000، داروا شركة اللي سميوها نيو موتورز. هذه ديال ايلي تقريبا 2012 2013 فاش دارت. نيو موتورز تكريات في 2018، راس مالها 2 المليون ديال الدرهم، 200 مليون. اذا بن سعيد داز من مليون لحق ل 200 مليون باش داروا راس المال ديال هذه الشركة المشتركة فيهم بجوج. ماشي هذا كاع، هادشي كامل ساهل. المشكل ديال هاد الشركة ديال نيو موتورز اللي فيها بن سعيد، اللي ما خصوش يكون فيها لانه وزير، دار شراكة مع الدوله. دابا وزير دار شراكه. دار شراكة مع راسو. اي، وفي هذه الشراكة شنو غيربحوا؟ في هذه الشراكة ديال نيو موتور شنو داروا؟ اول شيء الارض اللي خداو، اللي داروا عليها l'usine، شحال كراوها؟ مليون للشهر. المليون هكا تعاود. المترو، المليون لو. شنو المترو؟ الارض كامله، المترو. شحال فيها المساحه؟ تقريبا شي 2 hectares et quelques. مليون للشهر. جوج قطارات بمليون. اه، للشهر. ايوا مزيان، الاستثمار الوطني، خصنا نشجعوا الاستثمار. الاستثمار غادي نشجعوه، باقي التشجيع جاي. هاد الشركة دخلت في شراكة مع الدولة dans le cadre ديال les 3 P، partenariat public privé، والدولة وعدتهم باللي غادي تجمع لهم à travers les banques، à travers الدعم ديال الدوله. هي الاول، في الاول عطاوهم 156 مليون درهم، مليار و560 مليون ديال السنتيم. دابا شوف، بدا بمليون لحق المليار و560 على 3 سنين. الدولة قالت لهم خلال 3 سنين غادي يلحق الدعم ديال الدولة ولا هذه الشراكة غادي تلحق ل 50 مليون ديال اليورو، يعني 50 مليار ديال السنتيم. كيفاش تبديتي بمليون لحقتي ل 50 مليار؟ دابا ولات عندهم 50 مليار. هي الدعم الكلي اللي غيتقدم لهم من اجل انتاج هاد السيارات اللي غتبقى دير ما بين 17 مليون و 19 مليون، انا وياك مخلصين فيها سواء بشكل مباشر او غير مباشر بالدعم ديال الحكومة 50 مليار سنتيم. كنتي فرحان؟ شتي الريع كي داير؟ ولكن عايز دابا شي يقول لك عاوتاني تبان انت مسموم. علاش انا مسموم؟ ها بلاتي. انا ما كندير طوموبيلات، ما كندير حتى حاجه، انا غنمشي لولاد الشعب. هذا الشيء اللي قلنا قلت لك مسموم باش نشرح لك. دابا بعض الناس اخرين اللي كذا، علاش تبان انت مسموم وكتقلب على الدعم؟ البلاد باغي تسوق، كتصاوب الطوموبيلات والصراع مع الجيران. يجيبوا فلوس من عندهم. ودابا انت واخا انا نسولك سؤال بسيط. لا لا، انا ماشي مسموم. لا، نسولك سؤال بسيط. هذا عنده 2 مليون، 200 مليون، وهنا لحقنا 50 مليار. الا هذه الشركة دارت faillite، شكون غيتحمل الخسارة ما بين 50 مليار و 200 مليون؟ الجيران. شكون الجيران؟ الجزائر؟ الجزائر؟ شكون؟ لا لا لا، ما نفوتش. شكون؟ لا ما اعرف انا. ما نعرف. تحملها انت وانا، لان حنا اللي كنخلصوا الضرائب. الضرائب ديالنا بلاصة ما تمشي لولاد الشعب، شوف فين كتمشي. وغادي ندير لك المقارنة مع ولاد الشعب. واخا هذا دابا بن سعيد كيتصرف، عنده 50 مليار. غادي يلحقوا من هنا 3 سنين، يعني 2026 غيكون عندهم 50 مليار في l'investissement كامل. بدا بمليون ولا عنده استثمار ديال 50 مليار. سي بن سعيد. آه طبعا، راه هو اللي داخل بالنص تماك. يقول لي مراتي ولادي زعما. سيد بن سعيد. نجيو عند ولاد الشعب. دابا هذا بوحدو ولاد الشعب. دابا هذه الحكومة باش وعدتنا بجوج ديال الاوراش كبار، كاين اوراش وكاين فرصه. بالنسبة لل budget او التمويل المالي ديال اوراش، واخا باقيين دابا اوراش مفتوحه، قالوا غادي نلحقوا ل 250 الف postes de travail ولا 250 الف واحد اللي غيستافد. هاد 250 الف كاملة شحال خصات لهم الدوله؟ خصات لهم 225 مليار سنتيم. تصور 250 الف ديال المواطنين المغاربة خصنا لهم 225 مليار، وواحد عطينا 50 مليار. ولكن بن سعيد. ياك عندهم مغربي. ولا سي بن سعيد هذا. الفرصة كذلك، باش تبان لك ذاك المليون ديال بن سعيد غنجيبها في واحد اللعيبة اخرى. فرصه، الدولة كتهضر لك على بزاف الناس غادي يستافدوا. هذا اش دارت معاهم الدوله؟ قالت لهم غادي نعطيكم 10 المليون، فيه مليون هو الدعم ديال الدولة المباشر و9 المليون على شكل كريدي اللي غيخلصوه. كيفاش واحد جاب مليون لحق ال 50 مليار، وانت الدعم اللي غتقدم المواطن مسكين اللي غير